Yo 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 حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل تمام شباب الحلوين. رجعنا لكم مقطع جديد يا اساطير مثل ما انتم شايفين بشي مكان. Okay حبايبنا، انا الان ب server تايلاندي ولا ما اعرف شباب اي مكان شباب. Anyway شباب، شايفين شباب السكنات الاسطورية شباب موجودة وراي. طبعا شباب هي حدث اسمه حدث الصيفي ولا ما اعرف شو شباب، مثل ما انتم شايفين يعني وراي. ركزوا معي شوفوا شو مكتوب. صراحة يعني ما بعرف شو هذا الشيء اللي شو هذا، صراحة ما اعرف اي شيء شباب. مثل ما انتم شايفين شباب في يعني سمر وشي صيف واشياء لوز اللوز. Okay خلينا ندخل نشوف الحدث شباب. مثل ما انتم شايفين شباب هون عندنا على اليمين skin شاب. Okay skin شاب اسطوري كمان يعني ما اشبه شيء. اعطونا لكم شباب شو نخلي الكاميرا لما نعمل تسجل طور من نسجل حط الكاميرا من على اليمين ولا هون امامي؟ اعطونا لكم تعليقات لاسفل. Okay شباب خلينا نرجع للموضوع. هون شباب هذا الحدث في الطاقية هي في هذا الجسم. عن جد الجسم شاب من الجسمات يعني الكثير حلوة شاب. يعني عم لاحظ انه باللعبة عم تنزل يعني اشياء حلوة كثير. Okay عندنا هون الشحاطه، عندنا النظارات، النظارات لحاله شباب شيء style اسطوري شباب. شوفوا القبعة، شوفوا القبعة شباب مع الشعرة وهيك وهيك، عن جد شيء تمام لوز. خلينا نروح على الشيء الثاني شباب. شوفوا شوفوا الكلسون، شوفوا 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 ال skin شباب، شوفوا ال skin. هذا بالنسبة لل skin البنت شباب. عن جد شيء لوز اللوز، شيء اسطوري. كمان يعني جد شباب ركزوا، خلينا اتركونا من الهبل، ركزوا شباب. يعني نظارات حلوات الصراحة، يعني نظارات fashion اسطوري كمان شيء حلو. وعندنا الشعرات، يعني الشعرات يعني شباب نحن الان في منظر شيء صيفي. Okay شباب الحدث هذا مثل ما انتم شايفين شباب، نمزح فقط. Okay الحدث، نرجع للحدث. Okay نرجع للحدث شباب. عندنا هون شباب في شيء token. Okay عبر هذا ال token شباب بنقدر نبدل، ركزوا معي رح نبدل من هون. وين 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 ليكو شفتوا summer rainbow. Anyway شباب ما اعرف شو هذا. Okay هون على اليمين، لاحظوا على اليمين عندنا هون نبدل هذا ال token. يعني اذا ما قدرنا ما طلعنا الحدث بنقدر نبدله عن طريق ال token وهيك، فهمتوا الموضوع. Okay شباب الحلوين معنا 2400 جوهره و60، 2400 2460. Okay قلتها مزبوط، لوز اللوز. يلا طبعا شفت اسم الحدث، اسم الحدث قوس قزح الصيف ولا ما اعرف شو. Okay شباب خلينا نرجع لورا لهون. مثل ما انتم شايفين هون يا حبايبي رح نرجع لورا، نطلع على Lucky Royale. Okay قول لي طلع امامنا، طلع امامنا اللوز، طلع امامنا اللوز اللوز. Okay حبايبي كرام هون عنا الحدث. اول شيء رح نضرب 10 لفات. What do you think؟ نضرب 10 لفات. Let's go. اول 10 لفات لعيونكم يا حلوين. نعمل تاكيد. قول لي قول لي لا لوزي، لا هيك لوز، هيك لوز معلم. قول لي يا اخي والله شيء كثير صيفي، يعني شيء كثير صيفي هذا الشباب. Okay هيك جبنا الحدث، هذا جبنا الشب. طبعا نجرب ال skin البنت والشب، يعني شيء اكيد نجرب البنت الشب كمان بنفس الوقت. Okay طبعا البنت بدها 40 token، ما اعرف كم token صار عندي. نروح على الاستبدال 13. Okay راح نكمل نضرب وحده وحده شباب نشوف الحظ. Okay نضرب ثاني بيض token، ضربة ثانية لنشوف شو رح نضربه وحده وحده نشوف. حابب يطلع شيء شباب. هون يعني شباب انا بغير server، يعني حاسس انه الحظ اسطوري شباب، حاسس انه في شيء يعني يطلع لنا. بيض token، كله token، كله token. شو هذا؟ بيض نطلع لهون. بيض بيض كمان. خاو حسنا وقف شوي، نروح على الاستبدال. كم token صار عندنا؟ 21. شباب بتعرفوا شو رح نضرب وحده؟ طولوا بالكم. رح نضرب ضربه ب10 هالمرة، خلينا نضرب ل10. شو رايكم؟ جاهزين؟ Let's go. بيض بيض بيض، صدقوني بيض. نروح على الاستبدال. باقي لي 4 توكنات شباب، 4 توكنات نجيب ال skin البنت كمان. 1 2 صاروا باقي لي واحدة هلا. 5 token. لوز اللوز. يلا نروح على الاستبدال شباب ونجيب skin البنت. نجيب لهون نعمل استبدال. طبعا شوف شوفوا الاحداث، يعني في ال skin هذا السكنات يعني النادرة معنا رقصة القلب وكل شيء، يعني اللوز. اجيب ال skin. يا سلام صدق يعني skin البنت كمان حلو، يعني كمان حلو. Okay طبعا شباب انا قاعد عم صور شباب مالي صايم، ممكن يعني بعد الافطار، فهمتوا علي؟ okay شباب خلينا نشوف شباب، نركز. هذا هو بالنسبة ل skin الشاب. عندنا هون هي الشخصية، هون ندخل على الشخصيات. شوفي بالشخصيات هون. okay شباب، بما انه شباب ما نقدر ندخل تدريب للاسف الشديد، رح ندخل game هيك سريع شباب، برمودا، نشوفه بالساحة هيك، نحاول ننزل نشوف شو الاوضاع. شو رايكم؟ يلا let's go. okay شباب، شباب هذا يشوف شباب، شوف الطاقية، هذا هو لبسه شباب سمر، يعني حاطط عنده تاتو هون محطوط سمر ولا ما اعرف شو، يعني الصيف 2001 2001 2021 2021. النظارات حلوات جميلات، عن جد شباب يعني شيء حلو، يعني شيء. اقيم هذا الحدث يعني على ال skin ب7، لا 7 كثير، 7 6 6 6 على 10 شباب، 6 على 10. okay هاي معلم يا اخي، شو هذا هذا؟ شو هذا شو هذا ال server كلهم نايمين شباب، هون ال server نايمين شباب، صدقوني شباب ال server نايمين شباب. تدخل اي وقت شباب تشوفوا كلهم قاعدين معلم، تشوفوا كلهم قاعدين ووضعهم لوز اللوز وجاهزين للضرب. رح ادخل، رح انزل مع شي واحد هيك يعني، طبعا انا داخل كلاسيك يعني، ممكن هذا السبب ممكن يكون. هاي نزل مع هدول شباب، نزل مع هدول شباب نخرب عليهم. هاي تنزل مع هذا الجميل، خلينا ننزل هون هون هون، ننزل هون. طبعا هذا الشباب هذا هو شكل ال skin، عن جد شي حلو وشي مرتب. okay ننزل تحت ونشوف. okay يلا هي هذا ال skin. okay شباب لوز، يلا شوف شي واحد. يعني والله صراحة يعني ال skin باللبس يعني باللعب يعني مو كثير مزعج. اوه هدول نضرب هذاك شباب، ثاني نضرب، بحاول اضرب هذاك شباب بسرعة ونشوف وينه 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 وينه. هذا نروح عم يلوت عم يلوت عم يلوت. تعالوا تعال نجرب. هلا بعد شوي رح ندخل ال skin، نشوف ال skin البنت شباب، ولا يهمكم البنات طبعا، جيب ال skin البنات يعني العيون البنات يعني، فهمتوا علي كيف؟ يلا وين وين نجيب هذاك؟ شرب افريقيا ليكو. تعالوا تعالوا يا جماعة، تعال تعال. والله عم بيلوت كل شيء، وضعه لوز اللوز. معلم جيتك معلم، شفتك من 1 كيلومتر، مالي تركك، يا تقتلني يا اقتلك. ابلع حبيبي ابلع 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 حبيبي ابلع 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 ابلع. ندخل نشوف هذاك الشباب، نقتل هذاك ونروح نطلع ونشوف skin البنت. okay what do you think bro؟ تعال هون، تعال تعال تعال. ايه okay في بقى عايش هون. نقتل هدول شباب ونطلع، نقتل هدول. خلاص معلم معك السكسوكة لوز لوز. نطلع شباب نشوف skin البنت. let's go. okay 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 يا حلوين، هذا هو skin البنت. يا اخي عن جد شي حلو. شو في دلاع وفيها جبس وسمر وشي تمام ونظارات وحتى القلادة، القلادة القلادة حبايبي، شايفين القلادة؟ ما بعرف اذا عم تشوفوها. okay انتوا ما عم تشوفوها. شايفين القلادة يا شباب؟ مع احلى قلادة عن جد حلوة كمان. والحذاء حلو. okay الحذاء كثير حلو مثل ما انتم شايفين يعني. شي لوز، شي لوز. خلينا نرجع لهون. شو شي ما يشبه شي حلو. لا عن جد عن جد skin حلو الصراحة يعني شباب، بلا هبل. الشعرات، حتى الشعرات حلوة، شايفين الشعرات ما احلاهم؟ الشعرات راحوا، الشعرات راحوا معلم، الشعرات ما بقى، ما بقى في شعرات، لم يبقى من الشعرات اي شيء يا الهي. okay خلينا ننزل في الميل، ننزل في الميل شباب، نقتل كم واحد هيك على السريع. okay بما انه ما نقدر ندخل تلعب تدريب شباب، بندخل نجرب ال skin هيك ونشوف ال skin هون. okay هذا هو. حلو، شوف كثير حلو. هذا هو ال skin. يا سلام يا سلام عن جد تمام. هو في واحد نزل معنا ولا كيف؟ let's go let's go bro let's go. يلا تعال. ايتا ايتا مانو ايتا مانو ايتا مانو ايتا. ايه شباب ما في حدا هون؟ لا تقل. في واحد هون. هاي يا معلم، يا معلم هذا بيفهم التتليم. اقسم بالله مسكين شباب، مسكين مسكين شباب، اقسم بالله مسكين. okay شباب هذا جبنا، هذا هو ال skin يعني بالنسبة للبنت. okay طبعا هذا شباب الاحداث هذول يعني انا بس بسبق لكم الاحداث. انت مانو الله معك حبيبي، ما في ما يتفرج علي، يطلع هذا بسرعة. ما في هذا server ريوك شباب يمكن. okay يكفي يكفي شباب، اعتقد شفنا كل شيء شباب، خلاص يكفي يا اخي. لما نشوف حدا. فالكو كيفك معلم؟ بس ها ها ابلع ايتا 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 تينج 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 تينج. لوز اللوز. يلا نطلع يا اساطير. okay حبايبي، ان شاء الله عجبكم المقطع من اليوم. okay حبايبي كرام، ان شاء الله عجبكم المقطع يا اساطير. وقف وقف. نشوفكم على خير، نشوفكم مقطع جديد حبايبنا. لا تنسونا بزر ال like وال share وتفعلوا زر الجرس يا احلى الناس. okay وبشوفكم مقاطع جديدة وتسريبات جديدة واشياء جديدة للوز. طبعا شباب في شيء حلو شباب هذا ال server اللي هو شباب لما شحنت اعطاني الثلجه، حبيت افرجيكم اياها شباب، افرجيكم اياها. هاي القنبلة شباب، شوفوا لي شوفوا لي القنبلة مع اهلها. هالقنبله قنبلة شو يا الله، ثلجه ثلجه شباب، ثلجه ثلجه. okay يا حلوين، نشوفكم على خير، نشوف مقطع جديد. bye bye.